يعني ايه حمله اعلانيه؟ احنا اتكلمنا قبل كده عن الاستراتيجيه، وقلنا الاستراتيجيه دي مصطلح عسكري وهدفه ان انت تبقى عارف ازاي هتكسب الحرب دي او ازاي هتكسب وسط المنافسين. تمام؟ فده مصطلح الاستراتيجيه. طيب مصطلح حمله اعلانيه، يعني ايه حمله اعلانيه؟ الحمله دي عباره عن، هو برضو مصطلح عسكري. مصطلح عسكري دوت، انت لما بتيجي نازل حرب بتنزل بتعمل حمله. الحمله دي ممكن يبقى فيها ايه؟ يبقى فيها 3 مجموعات، مجموعه اولى، مجموعه ثانيه، مجموعه ثالثه. تمام؟ وليكن المجموعه الاولى دي بيبقى فيها المشاة اللي هم الناس الايه؟ العساكر. تمام؟ المشاة اهي. والمجموعه الثانيه دي مثلا بيبقى فيها البحريه، الناس اللي هم اللي معاهم المراكب. والمجموعه الثالثه دي مثلا يبقى فيها طيران. دول رايحين بهدف واحد، الحمله بيبقى ليها هدف واحد. وليكن انا عايز ادمر الحصن الفلاني. في الاعلانات بيبقى ليها هدف برضه. الهدف يا اما بيبقى اويرنس زي ما قلنا من شويه، يا اما عايز اخلي العميل ياخد اكشن. هدف الحمله احنا لما نيجي ننشئ هنقول انشاء كامبين. تمام؟ كرييت كامبين. الكامبين دي بيبقى فيها 3 مجموعات. ال3 مجموعات دول ممكن يبقى جوه كل مجموعه حاجه ثانيه اصغر منها، الا وهي الاعلان. يعني انا ممكن اعمل حمله اعلانيه فيها كام اعلان؟ هنا 3 وهنا 3 وهنا 3. ممكن اعمل 9 حمله اعلانيه واحده فيها 9 اعلانات. طب يبقى هدف ايه بقى ان انا اعمل 9 اعلانات في حمله اعلانيه واحده؟ حمله منهم بتجيب نتائج اكتر فوقف الاثنين التانيين، او اشوف انهي حمله منهم بتصرف مصروف اقل وبتجيب لي نتائج اكتر برضه، فوقف الاثنين التانيين واشتغل بايه؟ بمجموعه اعلانيه واحده. تمام؟ دي الحمله، ده الكامبين. ديت المجموعه دي اسمها مجموعه اعلانيه اد سيت. تمام؟ هتلاقوها برضو هنا. طيب جوه الاد سيت بيبقى فيه جواها ايه؟ الاد، الاعلانات، الاعلان. انا بقى مش هعمل، ممكن ما اعملش كل ده، انا ممكن اعمل بس مجموعه واحده فيها 3 اعلانات او فيها اعلانين. تمام؟ يعني اعمل كامبين فيها مجموعه واحده بس وفيها اعلانين، او كامبين فيها مجموعتين.